كي كيقولوها نخملها شي شويه، نسوس شي شويه، نفض شي شوية ديال الغبره. وكنقول لكم خليكم معايا، ما تقطعوش، ما تزابيوش. الله اكبر عليك، ايه الحلاوة دي، ايه الحلاوة دي. يلا قولي يا تيراني شنو هي سميتها؟ كنعرف حتى نغنيها. شنو هي؟ هذيك. صدمتني واناري بغات الفيلا والفيراري رفضت. صافي نمسح الزجاج البنات، وغادي نمسح الخشب. عندي ال produit ديال الخشب نمسحو، عندي. الله، الحلاوة دي. ومدام نسلم عليكم، بخير؟ ça va؟ نتوما بخير؟ اموركم مزيانه؟ ماما كتعيا تحلف عليا، تقول لي ما تاخديش النعناع عند موالي النعناع، حيت النعناع دابا قال كيعالجوه بداك الدواء ديال الطوب. ما ده حاجة عجيبة، يعني لازم تجيبوا الكلام لنفسيكوا يعني. وجدت يعني ال goûter، جيت ندير مع ماما ال goûter. صافي قررت انني نجد شوية ديال المسمان وشوية ديال الكخ.